اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما أعطيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك. يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، واغفر لنا يوم العرض عليك، واغفر لنا يوم العرض عليك، واغفر لنا يوم العرض عليك. اللهم اغفر لنا يا غفور، اللهم ارحمنا يا رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وأعمالنا وطاعاتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان من النار. اللهم اجعلنا من عتقاء ليلة القدر من النار. اللهم لا تخرجنا من رمضان إلا وقد غفرت لنا. اللهم سلمنا لرمضان. اللهم تقبل منا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وأحزاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون